في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب لقد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. لم ينتهي لقاؤنا مع طه، ذلك الشاب الذي حفظ القرآن كاملا في سنة واحدة، فتعرفنا أكثر على جهد والداه في تحفيظه القرآن وهو في 10 من عمره. كنت تحفظ القرآن في البيت ولا كنت تذهب إلى مكان تحفظ فيه القرآن؟ يعني خضت عدة تجارب في حفظ القرآن. سبحان الله، يعني ذهبت عند شيوخ متخصصين فكنت أحفظ عليهم القرآن وعدة شيوخ، استلمت على عدة شيوخ كنت أذهب إليهم. هذا من فضل الله، ولكن الأسباب مطالبون بها. نعم. مطالبون بالصدق. وسبحان الله، طه أنا كنا نناقش مع أمه سبحان الله، فالآباء يحرصون على أداء واجب أستاذ الرياضيات مثلا بمقدار 1000 درهم في الشهر. نعم. ولكن يجي فقيه يدرس له ابن القرآن يعطيه 100 درهم. اي نعم، صحيح والله صحيح. يستخسر على محفظ القرآن. بالضبط. هذا نجده من الأمور المهمة لك أنت يا ولي الأمر، اللي تعينك على تحقيق مشروعك المهم جدا في تحفيظ ابنك القرآن الكريم. هذا الأمر المهم، وركز معاي، أنك أنت تختار لابنك شيخ إلى البيت أو أنك أنت تروح له، لكن هذا المعلم هو اللي يحفظ ابنك القرآن، يكون متقن هذا الشيخ، صاحب خلق، سيرته حسنة، تيبه عند ولدك البيت يحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. أنت تسألني ليش الشيخ هذا إذا يالك البيت أو أنت رحت له راح يكون تركيزه على ابنك وأبنائك فقط في تحفيظهم القرآن. أنا عن نفسي حافظ القرآن الحمد لله وقارئ من القراء، وعندي ابني سالم وبنتي وولدي أقدر أنا أحفظهم القرآن، لكن صدقوني سئلوا جميع القراء نادرا ما يحفظون أبنائهم القرآن، لازم يجيب له شيخ عنده في البيت. ليش؟ هذا يجعل الابن يحترم ويوقر هذا العالم والشيخ اللي علم القرآن. فرق كبير بين احترام الأب وولي الأمر، وفرق كبير جدا في احترام المعلم وشيخ القرآن. ولي قصة مع طه، كنا في مسجد. نعم. فيقرأ وصلى وقرأ الحزب، قلت له قبل يد الفقيه. كم كان عمر طه؟ كان صغير، عنده 10 سنوات. نعم. أحد الملاحظين قال لي أنت تعلم ابنك يقبل الإذن. قلت له يا أخي، هل هذا الرجل يعطي علاوات؟ هل هذا يوظف الناس؟ هذا يدخل الناس إلى مهنة؟ قلت له أنا أعلم ابني من هو أحب بتقبيل اليد. وكنت عندي يقين أن من أبواب فتح لحفظ القرآن أنه محبة أهل القرآن. نعم. بداية لا. والأدب مع أهل القرآن. الأدب مع أهل القرآن. أنت احرص على ابنك بعد ما يطلع الشيخ، احرص على ابنك، ولا تعال يا ولدي هذا المعلم لازم تحترمه، هذا المعلم لازم توقره، ترى هذا أبوك الثاني، هذا اللي حفظك القرآن. خل ابنك يتربى على هذه التربية الحسنة. وأنت تقول للشيخ ما أبيك بس تحفظ ولدي القرآن، أنا أبيه يتقن، واحرص عليه أنه يتقن، لكن مع هذا قل له علم الأخلاق، أخلاق النبي صلى الله عليه وآله وسلم في القرآن، علم التربية، علم احترام الناس، علم الأمور الكثيرة مع حفظه للقرآن، وهذا خير كبير. لا تنسى، اختار معلم متقن يحفظ ابنك القرآن الكريم. ما شاء الله، لأن شيخ طه الله سبحانه وتعالى أعطاه صوتا جميلا بعد ما حفظ القرآن كاملا،
وحصل على جائزة المزمار الذهبي على مستوى المغرب المركز الأول، فكلنا طمعانين أن نسمع هذه القراءة الجميلة بصوت حبيبنا طه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ما هو شعورك يا أبو طه عندما سمعت خبر أن طه حفظ القرآن كاملا؟ سبحان الله. أقول لك حاجة، يعني أنا حققت عدة أمور في الحياة، نعم. ولكن لما حفظت طه أصبحت لحياتي معنى. يعني أنا أقول لك شعوري الآن، يعني أنا مقبل، عندي إحساس بالموت وإحساس بالآخرة وماذا قدمت للآخرة هذا. فأنا لما أرى طه الحمد لله أصبحت يعني أحمد الله سبحانه وتعالى على أن حياتي كانت يعني في طاعة الله، وهذا عرب لرضا الله سبحانه وتعالى. نسأل الله سبحانه يرضي علينا وعلى جميع المسلمين، آمين. آمين آمين يا رب. انت حياتي نبض قلبي مثانيك، وانت لها الربان وانت شراعه، مع الكرام اهل السماوات حاديك، من يحفظك في الخالدين ارتفاعا. قرآني أحيا بك وردد معاني. سمعت يا طه ما شاء الله أنك متعلم لعدة لغات. الحمد لله. ما هي اللغات التي تعلمتها وتتقنها؟ الحمد لله، يعني زيادة عن العربية يعني أتقن اللغة الفرنسية والإنجليزية. نعم. لماذا تعلمت هذه اللغات؟ إن شاء الله أنا أبغي أكون داعية في المستقبل إن شاء الله. نعم. داعية أدعو الناس إلى الصراط المستقيم الحمد لله. بهذه اللغات. فيعني التواصل مع مجتمع لابد من إتقان اللغة. نعم. إن شاء الله يعني، ولابد يعني أن تكون تلك اللغة يعني متقنة. نعم. كالمجتمع لأجل التواصل معه. الحمد لله يعني التواصل مع الأجانب لازم يحتاج. هل درست أحد من الأجانب؟ هل قمت بتدريس أحد؟ هل أنت الآن تعلم أحد؟ يعني ألقي دروس، يعني عندي مواعظ يعني ألقيها في المساجد، وذهبت للولايات المتحدة يعني وألقيت دروس هناك. في الولايات المتحدة؟ في الولايات المتحدة الأمريكية، في مراكز إسلامية عدة هناك. نعم. يعني في ولايات مختلفة كنت ألقي مواعظ بالإنجليزية وبالفرنسية الحمد لله. إذا كنت فعلا حريص أنك تحفظ ابنك القرآن وتستمر بهذا المشروع الهام جدا لك ولوالدته أنه يحفظ القرآن الكريم كاملا، احرص أنك ما تكره ولدك بهذا القرآن، ولا تجبر ولدك على الحفظ، ولا تعقده. أنا أعرف ناس كثيرين يعقد ولده، يحرمه من الناس، يعزله عن أصدقائه، يخليه يختلف عن غيره كأنه إنسان معقد. لا، حافظ القرآن لازم يكون إنسان يختلف عن غيره بالصح. إذا لاحظت أن ابنك يعني يزعجه هذا الأمر وهذا الحرص فخليه على حاله. نعم. عدم استعمال العنف على الإطلاق. نعم. حتى لا ينفر. حتى لا ينفر.
لأن احنا كان عندنا في تربيتنا التقليدية القرآن مقرون بالعنف وبالفقيه وبالعصا وبهذا. فنحرص بإذن الله وبفضل الله أن طه لا يحفظ القرآن إلا من كانت فيه ذرة رحمة. نعم. لم يستعمل أحد معه العنف. حافظ القرآن لازم يكون إنسان يختلف عن غيره بالصح. أنا نصيحة من القلب لك يا ولي الأمر، إذا ولدك بدأ يحفظ القرآن أو بنتك تحفظ القرآن، اجلس معاهم، اجلس مع ولدك، قل له يا ولدي ويا بنتي الآن بدأتوا تحفظون القرآن، إذا حفظتوا القرآن راح تلبسوني أنا ووالدتكم تاج الوقار في الجنة يوم القيامة. قول حق ولدك ترى رب العالمين راح يوفقك ويرفع قدرك ويميزك ويعطيك كل شيء تتمناه إذا حفظت القرآن. يا بنتي إذا حفظت القرآن رب العالمين راح يعطيك كل شيء تتمنينه ويطرد عنك الشرور. هذا أمر مهم جدا. لا تجبر ولدك على القرآن، لا تكرهه. اليوم إذا أجبرت ولدك وكرهته وعقدته راح يجي يوم من الأيام أنت ما لك سلطة عليه، يكبر الولد حتى لو هو حفظ القرآن راح يترك القرآن. ولكن الآن إذا أنت حببته وحفزته وبينت له أن حفظ القرآن شيء عظيم له وميزة له، حتى لو كبر في المستقبل تزوج ما يترك القرآن، لأنك أنت بدأت معاه بشكل صحيح وحببته بهذا القرآن العظيم. هذه نقطة هامة جدا، احرص عليها يا أب واحرصي عليها يا أم. أنا أريد من طه فقط نصيحة صغيرة جدا في الإنجليزية. يعني لا توجد نصيحة أكثر نصائح يعني القرآن الكريم. يعني يقول الله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا and hold really the right path of God that has shown you. It's the best way for success. نعم الله يبارك. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. نصيحة أخيرة توجهها لإخوانك الذين في عمرك لأولياء الأمور. القرآن يعني هو جوهرة ستزين يعني حياتكم. يعني المهم هو النية يعني والصدق والإخلاص في العمل. فالمهم هو وأن تنووا حفظ القرآن يعني وصدقا. نقول لك هنيئا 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 لك طه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يدخلك بيده، يشبك يدك بيده وتدخل أعلى مراتب الجنة. احنا المسلمين نعم. وانتم اللهم بارك فيكم. الله يبارك فيك. قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا درب السعادة كل حين، منه شفاء للصدور برهانه بين السطور، وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين. في رحلتنا القرآنية في مصر كانت لنا زيارة لقرية تسمى عرب الرمل. قابلنا فيها هناك شيخ اسمه عصام يوسف، الذي لقبه البعض بخادم القرآن لعمله المتميز في تحفيظ قريته للقرآن، حيث أنشأ هناك ما يقارب 45 داراً لحفظ القرآن. شيخنا الغالي أبو محمد، أنا مستمتع في هذه، الله يبارك فيك، في هذه البلدة، بلدة عرب الرمل. عرب القرآن نعم. التي سميت حديثا بهذا الاسم. نعم. لكثرة الحافظين ما شاء الله سميت بعرب القرآن بدال عرب الرمل لكثرة نعم. حفظة كتاب الله سبحانه وتعالى في هذا إلى الرمل فشرفنا الله بالنسبة إلى القرآن. ما شاء الله. وأنا أعرف أن من هذه البلدة هو مسقط رأس الشيخ عبد الرحمن عبد الخالق، ما شاء الله حفظه الله، شيخنا وحبيبنا وعالمنا. أبشرك أنها تتنفس القرآن ما شاء الله، وتحيا بالقرآن، ما شاء الله، تتنافس على حفظ القرآن ما شاء الله. بفضل الله عز وجل فتح الله علينا بمنهج نور البيان. نعم. والفتح الرباني يتعلم فيه الأطفال القراءة والكتابة من أول حروف الهجاء ب20 حالة لحالات النطق. نعم. فيما يقرب من سنة ونصف. نعم. منذ 3 سنوات. فيختموا القرآن وهم أبناء 5 سنوات أو 4 سنوات ونصف. حفظ للقرآن. ختم التجويد تلاوة أولا. نعم. في حديثي مع الشيخ عصام يوسف فعلا تشوقت لرؤية هؤلاء الأطفال وتمكنهم من قراءة القرآن. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بارك
الله فيكم. بارك نسأل الله الله أن يبارك في أهل الكويت، قولوا أمين. ووفد الرحمن قولوا أمين. ألف مد واجب متصل 4 و5 حركات فواجب أن جاء حمزا بعد مد كما تلو ضرب المتصل. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. عطاء حسابا، التنوين وبعده حرف الحاء، ما هو الحكم؟ إظهار حلق، فالأول الإظهار قبل العرض به الحلق 6 رتبة التعاري همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. ما شاء الله يا حبيبي. هي الصلح مع الله تعالى ولها 4 أركان. قال تعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة نعم. وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. فهل نحن أقمنا الصلاة وهل نحن أتينا الزكاة وهل نحن أمرنا بالمعروف والنهي عن المنكر والإصلاح في كلمة واحدة؟ إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. حبيبي شيخ إبراهيم، نصر من الله وفتح قريب. فتح قريب، ما الحكم؟ إخفاء حقيقي. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف. واجب الفاضل في 5 من بعد 10 الرمز. وهي في كلمة هذا البيت قد ضمنته صف زي سان كم جاد شخص قد سبيل طيب زد فيه تقاطع ظالمين. هذا ليس إعجاز، هذا إصرار وتوكل على الله سبحانه وتعالى وإرادة من الوالدين أن يحفظ ابنهم القرآن، فوصل إلى هذه المكانة. تستطيع أنت الآن أن تعزم أن تحفظ ابنك القرآن كما هو الآن يحفظ وكما هو الآن يتعلم القرآن، وأنت الرابح في الدنيا والآخرة. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب هقد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب، درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب هقد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب، درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا